السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم ماهر و عبد الملك. اليوم قررنا انه هذا ال map منتشر كثير هالايام ذي، فاليوم قررنا انه نلعبه. يلا تعال تعال. بس هالمرة ما راح العب ال map لحالي، لا مع صاحبي عبد الملك السوري. يلا okay. اول شي راح نجمع خشب. نجمع خشب وسور. راح نجيب طريق. ومكان الأطفال. okay انا جمعت 5 خشبات. واهم شي كمان الاكل، الاكل كمان اهم شي. okay. لازم نكبر المبنى عشان نقدر نجيب قلعة مركزية. راح افتح خريطة. انا رايح كمان على الكهف ذاك غريب. طيب okay هذا الكهف ما عليك ما عليك، انا بدخل الزيادة، انا بدخل الزيادة. okay خلاص. لازم نطور النوم لحتى نقدر ندخل على. طيب انا رايح اشوي هذول الاكل اللي معاي هلا. okay حطهم هنا. okay خلاص كذا اكون جمعت الاكل. بدنا خشب صح؟ يلا عم جمع عشان نفتح المكان ذا. okay الليل يقترب. كتبون قويت النار. مستوى تقدمت الخريطة أكبر. هلا هي اجى الليل okay، بس انا ما راح اخاف واضل بالنار، لا بدي اروح استكشف، لانه ماهر gamer ما بيخاف من شي، فرايح استكشف. okay انا حاليا رحت على الكهف لاني انا ما بخاف من شي. تعال افتح هذا، في صندوق. جيبها جيبها جيبها، انا بدي حط المفتاح بالباب. وين المفتاح؟ تعال أنا راح أجيب. لو عندك صندوق. إن شاء الله ما يطلع لي ذاك الوحش. طلع لي ذئب، أنا هذا متحارب معه. لا ذئب دمي خلاص يا عمي. okay تعال جيب هاي لحم ممتاز. معي مسدس هذا لا نهائي خلاص. سليم جواهر. كمان خشب، كل كمية الخشب. خذ خذ. كأني رميت كل غراضي. ارمي اغراضي، انا عم ارمي اغراضي بالغلط. راح اجيب لك الأمن نعطيه للبياع، هو بيطلب رجل بعدها. بده رجل أرنب. فين راجع الأرنب؟ وين هذا؟ بس رجل الأرنب راح أشوف لك يا جماعة. أنا اشتريت قص الشمس هذا الترابيزة الواقفة، بس ما يعني. هذا واحد من الستة اللي لسه مشان بده رجل أرنب. مين هذا؟ هلا إذا أعطيته رجل الأرنب بعدها بيطلب مني. بعرف يعطيني أشياء، يعطيني أشياء لو أعطيته رجل أرنب. أنا جبت لك رجل أرنب مع القلب. أنا طلعت 3 دولار. بدك إياها؟ راح دورت بالأمان. ما ضل. هلا خلاص جبت من أول مرة. اخترت الزين. هلا بيطلب منك جبل، أعطيه جبل. صار روبوت. okay لازم آكل أنا. القسم الثاني نقدر نجيبه ولا لازم ندور؟ الثاني لازم ندور هنا. الليل يقترب والبني آدم يبغى يجمع خشب، يسوي نفسه رجال. جمع خشب. أنا رايح على مكان فيه صندوق، ياخذ الصندوق. طيب في صناديق مثل الصندوق هيك. كأني لقيت مكان كهف. شكلي رح ساعد الولد. هذا قديم، هذا أنقذني. أنقذنا هذا الولد بالكهف. لازم نطور النار لحتى نقدر نجيب. إيه هي أهم شي أنقذناه. خليني نهرب بس يجي لي ذاك الوحش هلا يخطفني ويحطني مكانه. طورت النار، طورت صارت level 4، level 6. هلا بنحتاج 90 دقيقة يعني حتى نختم ال map، مو؟ الطفل في الخريطة شوف ما رايح، بس هذول عندهم باب ألفا أو جي. ما عليك، أنا رايح أستكشف. ما بخاف من ذاك الوحش. وينه؟ يلا. بس أنت اسمع، اطلع من فوق وأوصل، أنا معي مسدس، أصبر لحتى أطلع كله. جلد ألفا، هذا بيكون بياع. 3 ذئاب عم يحاولون حاليا. هلا بيروحوا مع دام صار صبح. أكل الأغراض معك، كم غرض معك أنت؟ وبس بديت ريفت. هي آخر مرة بحياتي بساوي حالي أقوى لاعب بالعالم. هذا تبع الذئب راح آخذه. أنا فتحت صندوق عادي بتقدر أنت تفتح محطة، يعني ينفتح عندي بس ما هو أهم شيء بهي اللعبة الأكل وال bandage، هذا لازم نلاقيه. أكل. هلا بدي أشوف وين مكان القسم الثالث، عنده جزئين، فيا رب. أنا لقيت مسمار. أنا لقيت مسمار. في كهف كمان نفس الشي. في صندوق بعيد. أرجع أرجع هلا صار الليل. الصبح أنا حروح على الصندوق لكم الخريطة. جبت لك هذا الجلد. انت بهالسرعة لقيت انه تمسك، لقيت الاثنين. والله انك محترف. لازم نطور النار لحتى نجيبه. هذا عنده دوبين، أنا بروح لحالي بأكله. أخذت الجلد، هذا احتمال يجي يضيعنا. فينا نحط حيط بس بده 12 خشبة، بعدين بنعمل حماية هيك مكان المخيم تبعنا. شوف أنا حجمع خشب، أنا حجمع خشب. طيب هسه بقول لك شو بدنا نساوي بالخشب. انت بس جمع لي خشب حط لي اياه بالجهاز. ايوه بدك شيء بدنا نسوي. يلا روح. لا. ايوه انا هيك بعرف العب مثل العالم والناس على اللابتوب. انت بتعرف شلون انه تحط ضوء بالشاشة؟ انا ما عندي اياه، بحتاج ما بلاقي. شو هو اللي بتحتاجه تبع تسجيل الشاشة؟ أفضل شيء يثبت لك الشاشة. اسمع هلا بس جيب بصل مطور النار، لأن النار إذا فصلت راح تموت على الآخر. طبعا بس رايح احط نار هون. الشاشة. طب انت بتتوقع كم مشاهدة هذا الفيديو الطويل يجيب؟ انا بتوقع 15. اسمع انت جمع الشتلات عند النار عشان بعدين. هلا الشتلات مهمين. لأنه قبل تقدر تحرقهم بالنار، بس ما بقدر. هلا أنا عمري ما بتقدر تحرقهم. حط المسدس. هلا عرفنا انه باليوم 16 راح يهجم علينا هذاك الوحش الغزال الشرير. اوه شوفوا شوفوا يا حيوان يا كلب، روح يلا لا. هرب هرب، تعال تعال هون. اختفى. على بالك الفيديو خلص؟ لا، في جزء ثاني والبإذن الله بينزل قريبا. حط like والسلام عليكم.